اننا حنا 4 سنوات حنايا هنايا كنناضلوا في شوارع الرباط، كنطالبوا فقط بحقنا بالوظيفة العمومية وبولوج الجامعة المغربية بما يناسب شهادة الدكتوراه، بصفتنا دكاترة المغرب، خريجي الجامعة المغربيه، الجامعة اللي امنا بها وامنا بالوطن ديالنا وحصلنا على اعلى شهاده. الا في الاخير اننا كنلقاو نفسنا هنايا في شوارع الرباط كنناضلوا وكنطالبوا بحقنا، وتنقولوا كفى من الفساد في المباريات ديال الولوج ديال التعليم العالي، كفى من المحسوبيه وكفى من الزبونيه. وكنبغيو نقولوا الراي العام والمغربي اننا حنا هنا مستمرين في مدينة الرباط ومرابطين في مدينة الرباط الى غاية تحقيق المطلب ديالنا الوحيد والاوحد، وهو التوظيف بما يناسب شهادة الدكتوراه.